اسمعوا لك اخو القحب السحاب الحمصي. بالنسبة لهي الصورة كس اختك على اخته على هيك منظر على هيك شكل فقيري، بس يكون صورتي ساعتها بطلع بنيك اختك على اخت الموالي، بس فشرة اختك تكون هي صورتي، تمام؟ كس اختك باخته على ايري وطلع منظرك بتقوليك سعدان ايري في كس اختك، طلع صورتك بتقوليك جردون الله ينيكني اختك الحمصية، تمام؟ والله لاضرب لك ايري في شهداء الموالي، تمام؟ لك اخو القحبة. وبرجع بقول لاختك حط هاي الصورة في كس اختك، بس يكون صورتي ساعتها بطلع بسلخ بزاز اختك سلخ، تمام؟ ولك ابن القحبة والله لأنك لك شهداء الموالي، عم تجيب صورة من الزبالة وتزورها يا اخو القحبة، ولك والله لأنيك اختك على اخت الموالي. انا ايري اذا طالع وبطلع انضف من بزاز اختك وبطلع انضف من عجيات الموالي. ابيع كس اختك الحمصية. ما تجرهنا على حكمك مدرسين بشار الدين، ما عشقنا الدنيا مثلك بس طمعنا برحمتك، برايتك غطينا دام عليك بطل النقل.